سلام البنات، واش راكم؟ صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحتكم، وان شاء الله اليوم ما تكونوش تعبتوا بزاف كيما انا. غاليتي اليوم جبت لكم هذه المقاطع اللي كانوا من قبل رمضان، حاجة باينة. كنت درت هذه العجينة المورقه، اخي كنت قلت لكم نزيد ندير قبل هكذاك واحد اليومين قبل ليلة الشك بنهار، درت يعني كيلو وجاتني هكذا 2 كيلو، قسمتها على 4 اطراف خبيتها. ولا غير تسلككم البنات بزاف في رمضان هذه، يعني كنت درت اخي قلت لكم كنت خبيت شوية، بصح جاتني قليل يعني ما تكفينيش، وليت زدت خدمت. هاي الكمية اللي طيحت لي، يعني كمية ما شاء الله. هذه قلت لكم والله غير تاع يعني تسلك، فهمتوا؟ تاع كيما نقولوا تكونوا هكذا مضغوطين ولا تجبدي طول من ال frigidaire congélateur تخدمي بها واش تحبي. هنا البنات هذو المشتريات، اخر مشتريات اللي شريتهم من قبل رمضان. كنت شريت هذو les sets table هذو البنات، شوفوا يسخفوا باهي، شتوهم جايين في ال doré. هذه 21 20,000 للواحد. شريت 6 حسب افراد العائلة تاعي، احنا في 6، شريت 6. وكنت شريت هذو ثاني تاع التاي البنات، الطباسه هذو تاع يعني كنت الخطرة اللي فاتت صنعت لكم تاع الحطب، شريتهم في الحطب، وهذ الخطرة شفت هذو عجبوني زدت شريتهم. هذو les sous-tasses شوفوا يسخفوا البنات. باهين ولا غير عجبوني يسخفوا. شريت 6 ثاني. هذو البنات 6، والله ما شفيت البنات، وقيلا شريتهم ب50 ولا 6 ب50 ولا 55. يعني هذو البنات هم الملاحة، la matière تاعهم ثقيلة ملاح، مكنزين، فهمتوا؟ كاينين اخرين هكذا خفاف، هذوكم تلقاوهم قيله 30 ولا هذو، ولا غير ملاح البنات ثقال يسخفوا. شريت ثاني 6. نعم شوفوا واش ملاح، شوفوا ذاك الرشم اللي فيهم، يعني كاين انواع واشكال فيهم. هذو قلت لكم الله اعلم 50 ولا 55، والله ما شفيت البنات. شريت معاه تما حوايج هكذا، ما شفيتش على ال prix تاعهم. شريت هذا ال tapis البنات تاع الباب تاع برا، ها welcome البنات، مرحبا بكم، تفضلوا شوفوا. ها هذا والله ثاني ما شفيت البنات وقد شريته، الله اعلم 40، والله ما شفيت البنات. مليح، عجبني la couleur تاعو، يحكم الوسخ. ثاني نديرو في العتبة تاع الباب. وهذو كنت شريتهم ثاني لل chambre تاعي البنات. ها هذو شريتهم عندي، وزدت شريت هكذا قلت نديرهم بالبدول، ملاح يسخفوا. 3 جايين 2 صغار وواحد كبير تاع ال chambre هكذا شنابر. عجبني la couleur تاعهم تسخف، شوفوا فيهم ريشات. شريت هذه الاولاد البنات تسخف، جاية éponge، يعني اول مرة نشوف هذا، يعني جابوهم جدد، عجبوني ولا غير عجبوني البنات. هكذا كبيرة شوية ب150، فيها الصغيرة، فيها الصغيرة ب100 والكبيرة شوية ب150، والله غير يسخفوا. la double face ثانية تحبي ديرها على وجه اللي شتوه كبير والله. هذا ها في ال rose هنا ماهيش باينة مليح. واخيرا غاليتي كسيت روحي، ها لازم البنات نشريو غير المواعن ومن وخليت قلت نشري حاجة ليا نعديو فيها ان شاء الله رمضان. المهم حاجة جديدة، فعل جديد رمضان لينا حنا ثاني، ما نساوش رواحنا. شري المواعن الكوزينة للدار للدار للدار، وحنا ناسيين رواحنا. لا لا اختي، تاب حنا نتفكروا رواحتنا. شريت هذا الروبه البنات تسخف، شريتها ب250. كانت عندي وحده هكذا ثاني في الزرق، فيها هكذا ثاني يعني معمره بهذا السمسم اللي راكم تشوفوا فيه تسخف. زدت شريت هذه، شريتها قلت نلبسها جديدة في رمضان ان شاء الله. ها هي يعني دشنتها اليوم غاليتي في رمضان. ها هي اختي، لازم حتى بحنا ثاني نتفكروا رواحنا مع طابليه جديدة. ها شوفوا شريت هذو البنات، واحد لبنتي، واحد شريتو ليا، هذا الابيض شريتو ليا، وال rose هذاك لبنتي. شريت هذا البنات المشطه تاع انزو، ما شاء الله روعه، ننصح بها اي وحده، l'original هذه d'origine البنات، ما شاء الله. دوك نعتها لكم فاش تعرفوها البنات باللي original. في الخيط تاعها يتحرك، دوك تشوفوها. والله يا البنات غير هايلة، انا جربت بها. شوفوا ما شاء الله، تحطوها غير على شعركم هكذا شعرك يولي lisse، خاصة اللي تعود شعرها يعني مليح، même اللي ما شعرها اللي خشين ثاني كيف كيف. انا شعري يعني البنات مليح. شوفوا غير حطيت فيها هكذا المشطه سخونة، والله البنات غير جا هكذا lisse يسخف، وخير من السيشوار بألف خطره. يعني قلت لها انا السيشوار ما نزيدش نستعمله باذن الله. ما شاء الله، قلت لكم ننصح بها اي وحده. البنات هذه شريتها الله اعلم 850، 850 ها. يعني كنت نحوس عليها من قبل، جات الفرصة كان شراها لي يعني الزوج، الحق رحت انا وياه خيرتها، وهذه هي. ها قلت لكم والله غننصح اي وحده بها، ما شاء الله ها دير روعه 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 البنات. يعني même اللي شريتها من عنده نصحنا بها، ويبيع ما شاء الله الحوايج، يعني صاحب الزوج يبيع غير الحوايج l'original الملاح، نصحني بها، يعني قال لي ما شاء الله ديها وما تخافيش. كنت من يحصر البنات سخف عليها وشريتها والحمد لله. ها هي قلت لكم مليحة ولا غير هايلة، فيها درجات تاع الحرارة، فيها 3، فهمتوا؟ يعني في المتوسطة الاولى شوية خفيفة، ومن بعد المتوسطة، ومن بعد القاويه تجيكم fort بزاف. ها شوفوا هذه العلبة تاع الباطه تاعها، ولا غير هايلة البنات، ننصحكم بها. قلت لكم ان شاء الله يا ربي تلحقوها كامل اللي كانت متمنيتها. هنا البنات شوفوا درت طاجين الحلو بديت لكم فيه، شاركتكم غير بعض المقاطع parce que البناتكم على بالكم مع الولاد يعقبوا، خاصة اللي راهم يقراو يعني تاع ال CEM وال lycée، يبداو الحد تسمى الحد يعديو تاع ال primaire حتى ل3. صافي هنا شوفوا طاجين الحلو صورتوكم من الاول للاخر، والله البنات المقاطع اللي صورتو ما لقيتهمش حرت، فهمتوني. هنا واش درت له البنات، كنت شمختو هذاك الطاجين الحلو كامل، هذوك الزبيب عين بقرة في الماء سخون شوية والمشماش، بعد درت كاس سكر وزوج كيسان ما درتهم يغلي، ولحت المشماش، ومن بعد هكذا شوية زدت لحت الزبيب، زدت لحت عين بقرة، هذا هو. ودرت له على الاخر مزهر. شوفوا هنايا درت البصله للبوراك، هنا درت طاجين الكفتة، هذا البوراك البنات درت له البصله والثوم، قليتهم حتى يعني مليح حتى ذبلوا، هاكم تشوفوا فيهم. بعد درت صدر تاع الدجاج، قطعت الصدر كامل تاع الدجاج، قطعته هكذا انا طراف صغيرة خير من نرحيوها، فهمتوا كي تقطعوه طراف صغيرة خير من ترحيوه. ومن بعد درت له التوابل، فلفل كحل وشوية ملح، ودرت شوية توابل الدجاج، هذا واش درت له. توابل لكم الاختيار اللي تحبوها، والثوم انا قلت لكم الثوم، قطعت شوية معدنوس جاي يسخف. ومن بعد في الاخير كي نعود نلف فيه في البوراك درت له الفرماج، هذه يديروا الفرماج وكبلوا البوراك تاعكم. قلت لكم ما نعتلكمش البنات كلشي parce que الله غالب، مازالوا ليامات هنا راني ندير في المطلوع، طيبت فيه درت 4 مطلوعات. الايامات باذن الله راح نشارككم بالوصفات من الاول للاخير باذن الله. الله غالب يا البنات اليوم رانا مضغوطين بزاف parce que وليداتنا غدوه يعديو، لازم نوقفوا معاهم شوية لهيه وشوية لهيه. اليوم يعني ليه عقب برك واش درنا، والله غير نزربوا برك. ربي يقدرنا ان شاء الله يا ربي، يقدر كامل الامهات مساكن اللي راهم يقريو في ولادهم، يديروا في الفطور لعائلتهم. هنا نطيب في المطلوع منا وني نقلي في البوراك. هنا قرب الاذان، شوفوا هنا ها وكا déjà ني نقلي فيه. قلت لكم درتو هكذا برك وزدت له الفرماج، هذا مكان. هنا هاي الطاولة تاعنا، طاولة الفطور لاول يوم البنات. قلت لكم هذا طاجين الكفتة، هنا هذا الحميس، هذا الحميس حار وحلو اللي كنت شاركته معكم. هاو المطلوع جاي يسخف البنات. هنا درت سلطة. يعني طاولة بسيطة جدا. هنا الطاجين الحلو ها واش درت، حطيت زغبه برك كيما حطيتوه هزيتو، يعني ما كلاوهش اليوم. وهنا هذا البوراك تاعي اللي قليته جاي يسخف، قلت لكم ديروا له الفرماج لداخل يجي يهبل. والشربه تاعي هاي حطيت لهم هكذا شوي شوي شربه. المهم كاين اللي كلاها، كاين اللي ما قال لي ما تسربيليش الشربه. الصايمين هم باينين ياكلوا الشربه، واللي ما يصوموش ما يشتيوهاش. عندي الصغار انا الاخرين ما عندهم حاجة فيها. المهم هذه هي طاولتنا تاع اليوم. ان شاء الله تعجبكم غالياتي. دوك تشوفوا طاولة في الاول كيف حطيناها وفي الاخير كيفاش خليناها. هاي هنا بعد ما خلصنا تعشينا كامل فطرنا. ان شاء الله ربي يتقبل صيامنا وقيامنا يا رب. هاي هنا في الاخير، يعني والله غا presque كلشي قاعد هكذاك، خاصة اليوم الاول ما يقدرش الواحد ياكل. المهم هذه هي، ربي قدرنا ان شاء الله. ونقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، والى الملتقى باذن الله.